يا مساء الخير حبايب قلبي، ان شاء الله كلكم صحة وعافية يا رب. طبعا اليوم رجعت وياكم خيرة جديدة وفيديو جديد. اتمنى من عندكم تخلون لايك الفيديو والاشتراك بالقناة وتفعيل جرس اشعارات ضروري حتى يوصلكم كل فيديو جديد انزله وخيرة جديدة انزلها. طبعا وياكم اخوكم سيد حسن، عالم الخيرة والتوقعات. صلوا على محمد وآل محمد. طبعا اليوم خيرتنا للحروف كافة، راح نكتشف انه هذه الحروف شنو ضامننا الايام القادمة وشنو اللي راح يصير بحياتنا بالايام القادمة. طبعا للتواصل معي على الخاص معرف يظهر على الشاشة، معرف التليجرام زائد الانستغرام، وايضا رابط القناة على التليجرام مثبت باول تعليق وايضا مثبت اسفل الفيديو. نكون نبلش سوا، نصلي على محمد وآل محمد. طبعا يا حبايبي، انا دا اشوف من هاي الأيام اللي راح تجيكم إن شاء الله راح تلاحظون تغيرات بشكلكم بجسمكم. دا أشوف شعركم، يعني راح تكونون محطة الأنظار للكل، يعني للجميع إن شاء الله. راح تكونون ملفتين الانتباه، راح يعني بريق عيونكم ولمعة الشعر والجمال والبشرة كلها راح تكونون بجمال كلش قوي، وراح تجذبون الكل لكم. طالع عندي عدكم بشارة رزق مال جايكم إن شاء الله عن طريق رجل بإذن رب العالمين. وقسم من عدكم أشوف منتظرين شخص إنه هم تطلبون هم تطلبوه راح يوفر لكم دينكم، يعني أشوف راح يرجع لكم حقكم، بس راح يتقسم على مراحل إن شاء الله. عدكم نذر راح توفون ان شاء الله، وبشارة تخص ورقة راح تتوقع ان شاء الله وراح تفرحون بيها. اكو توقيع مباشرة عمل ان شاء الله، وهاي المباشرة جدا قريبة راح تكون منا نهاية السنة، والامر راح يتم على خير وسعادة. طبعا اشوفكم انه انتم مريتوا بفترة حزن وتعب وقلق وكل شي بحياتكم كان واقف، واحلامكم كانت كلش مخربطة، وحتى اشوف عندكم خوف انه من المستقبل او من المجهول. وهذا الامر طبعا بسبب هذا الخوف انه دا يسبب لكم يعني عواقب، يعني شلون اقول لكم، تعب. تمام، ان شاء الله الفترة الجاية اشوف عندكم نشاط، عندكم تجدد بالطاقة من جدة وجديد، يعني راح تكونون بريقين ولمعين اكثر ونشطين اكثر. اشوف اكو رجوع علاقاتكم ويا المقربين، ويعني ويا الأحباب ويا الأقارب ويا الأصدقاء، يعني الله أعلم، بس أكو رجوع علاقات راح ترجعون العلاقات قديمة. أشوف أكو فرحة عن طريق امرأة، وهذه الفرحة إن شاء الله بإذن رب العالمين من 12 يوم راح تتم الفرحة تمام كامل. أكو أمر أنتم منتظريه إن شاء الله راح يتم على خير وسعادة. عندكم شخص بحياتكم، دا أشوف انتبهوا لي، عندكم شخص بحياتكم بينكم وبينه أكو خلاف، وهذا الخلاف صار ودخل بيه طرف ثالث، وصار حكي وصار اتهامات وصار تشويه سمعة، بس رب العالمين راح يعوضكم بعوض أحسن منه، بس بالأخير راح يرجع لكم نادم. بس أني اللي أشوفه حاليا دا يطلع عندي، لا ترجعون للعلاقة مرة ثانية وكملوا طريقكم صحيح. أشوف عندكم نقلة من بيت إلى بيت آخر إن شاء الله، وعتبة الدار خير. أشوف أكو مكانكم راح اكو ترفيع، سواء بالعمل او نجاح بالمدرسة او بامر معين، والله اعلم. الزعلانين اشوف عندكم رجوع من نهاية السنة ان شاء الله، وراح يرجع كل شيء نفس ما كان وافضل. عندكم مشاكل ويا مرض، راح تنكشف الحقيقة وراح يبين الغطاء، والامر راح يكون كله بصالحكم. اشوف عندكم شراء تليفون هالايام، اكو نجاح طلابي باذن رب العالمين ان شاء الله. اشوف دا يطلع عندي اكو بشارة حمل، اكو بشارة حمل، والحمل ان شاء الله ان شاء الله بولد. عندكم شغلة تخص ورث، محكمة، يعني تخص مركز شرطة. اشوف هيك شيء، يعني قضايا، يعني يعني قضايا امنية اشوفها راح تكون القضية وراح تنحسم لصالحكم ان شاء الله. عندكم طاقة مراقبة، وهاي الطاقة من شخص محب وقلبه عليكم دائما ويخاف عليكم. أصحاب هذه الأحرف اللي حاليا كلكم أمامي دا تشاهدوني حاليا، عندكم طبع عاطفي لدرجة مو طبيعية، حتى ما تعرفون تعبرون عن الشيء اللي بداخلكم. مرات من الخجل يعني المقابلكم يفهمكم غلط، عرفتوا شلون يعني؟ أنا دا أشوف إنه أنتوا عانيتوا لفترة سنتين أو 3،
تساقط اكو بالشعر صار مو طبيعي، وعندكم انتظام، صار خربط النساء بالدورة الشهرية يعني، وحتى قسم اشوف منكم صار عنده صعود بالوزن ملحوظ كلش قوي يعني. وهذا الشيء اللي صار عندكم اللي انا دا اشوفه او دا يتبين امامي يعني، ولا سامح الله، انه هذا كل هذا اللي صار بحياتكم وكل هذا اللي مريتوا به بسبب عمل اكو سحر صابكم واذاكم، وهذا اللي صار من قبل امرأة. وهاي الامرأة يعني اذا نيجي نقول اوصافها حاليا اللي تطلع عندي التقريبية، انه هي وسيطة عمر، لا كبيرة ولا صغيرة، وجهها طالاني، اللي يطلع عندي وجهها طالاني. شنو؟ وسطانية بالعمر والوجه طولاني. طبعا من الزوجات عندكم نفر من يعني كره زوجكم نفرة ما تردوه عايفيه، وحتى من أطفالكم أنتم صايرين عصبيين لدرجة ما تتقبلون حتى النقاش هاي الفترة نهائيا، طاقة نحول وكسل مستمر طول الوقت. طبعا من الزوجات تحديدا عندك علاقة رباعية، عندك علاقة شنو؟ رباعية. عندك من على 12 يوم اشوف اكو بشارة بخبر كلش حلو راح يكون، مقبلين على عملية جراحية، وهاي العملية راح تكون نجاح ان شاء الله. عندكم طاقة مراقبة، هاي المراقبة من الجهتين طبعا، وناس مركزة بحياتكم هواي. طبعا عندكم نقلة بحياتكم جدا قريبة، اشوف اكو شراء قطعة ارض او بيت لفترة القادمة باذن رب العالمين. سنة راح تدور عليكم ان شاء الله برزق ومال وجاه ورفعة باذن رب العالمين. الأولاد اللي عندها أولاد بالدراسة وخايفة عندهم نجاح إن شاء الله وراح يرفعون رؤوسكم. والطلاب لكم فرحة خطوبة. اللي عندهم علاقة حاليا ومرتبطين أكو خطوبة إن شاء الله، ومنها إن شاء الله ل 15 يوم أشوف أكو موضوع خطوبة راح يصير، وراح تحصلون موافقة الأهل. راح تجيكم بشارة قرض سلفة طلب دين منها 8 أيام إن شاء الله. عندكم قلق، عندكم توتر صاير دا أشوف، واللي دا يتبين عندي انه بسبب شخص قريب لكم، القلبكم تحبوه، امره يهمكم كلش، بس هذا الشخص عنده اعداء ورب العالمين راح ينصر عليهم، وانتم راح تفرحوا له بشكل مو طبيعي. كل حاجة تعبتوا بيها راح تحصدون الثمر، ومن هنا ورايح راح تبدون تحصدون بالثمر مالتها. انتم محسودين من اقرب الناس لكم، واكو تسليط عليكم، انتبهوا ديروا بالكم حبايبي. اكو تدخل من الهي، قدرة الهية من رب العالمين، من 7 سماوات مالات ان شاء الله راح تنحل كل مشاكلكم، وراح تنحل. وهاي المشاكل هي اللي مسببت لكم الآلام، مسببت لكم الحزن، مسببت لكم التعب في الفترة اللي راحت السابقة. ان شاء الله راح ترجعون انتو بقوة. اشوف اكو هناك مساعدة، عندكم انتو ازمة، انتو داخلين بأزمة، اكو البعض من عندكم داخلين بأزمة ومتضايقين ودين معلق من فترات كلش طويلة، اكو شخص راح يجي يساعدكم بها وراح تفكون دينكم وراح تتجاوزون هذه الأزمة ان شاء الله. عندكم قلق تجاه احد اهلكم، اكو شخص من قبل الاهل عندكم قلق تجاهه، اطمئنوا راح ينتهي هذا القلق وراح ينزال قريبا من رجعة بعون رب العالمين. بعد ما تعودون راح تطلعون من هذا الموضوع، وبعد ما ترجعوا له ان شاء الله. عندكم تيسير امور، اكو قضاء حاجات، اكو توفيق بالعمل، اشوف اكو نجاحات جدا هائله راح تكون، اكو بشارات جايتكم يعني، وفرح متتالي ان شاء الله، وابواب الخير كلها راح تنفتح امامكم. اشوف هناك اكو بشارات متواصله، واكو فرح راح يجيكم خير يدق الباب مالتكم، اكو ارزاق، اكو ارتباطات، اكو حمل وافراح، كلها افراح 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 ما شاء الله. صلوا على محمد وعلي محمد. اشوف اكو استقرار ويا شريك راح تكون، راح تستقرون، بداية استقرار صايرة، استغلوها صح، وان شاء الله راح ترجعون للأحسن من الأول.
حاولوا انه تقعدون بشمس حارة شوية، بجو حار شوية بالحرارة الشمس، حتى تساعدكم انه حتى تتخلصون من آثار العين الحاقدة والحسد والسحر وأعراضه بفضل الله ورب العالمين. طبعا لهنا كان معكم اخوكم سيد حسن، شكرا لكم لاستماعكم. اتمنى من عندكم تخلون لايك الفيديو والاشتراك بالقناة وتفعلون جرس الاشعارات ضروري. ونفس ما قلت لكم اللي يحب يتواصل على الخاص معرفي ظاهر على الشاشة، الانستغرام زائد التليجرام. طبعا كان معكم اخوكم سيد حسن من عالم الخيرة والتوقعات، في امان الله وحفظه.